هاي بنات، مين قال انه ما فينا نعمل الاسبانيش ميك اب من دون ما نزور اخصائية تجميل؟ يلا عجلوا حضروا 3 وردات كبار مع ادوات المكياج تنمشي سوا خطوة خطوة ونعمل المكياج الاسبانيولي. الفاونديشن ترو ماتش من لوريال. للمكياج الاسبانيش لازم تستعملي فاونديشن فاتح، يعني جربي قد ما فيكي ما تغمقي وغطي كل الشوايب الظاهرة. ترو ماتش باودر من لوريال. مثل العادة اللون الفاتح حطيه تحت العين وعلى المناطق الحلوة يلي بدك تبينيها. أما الخدود، الأنف والدقن فلازم تستعملي بودر أغمق بدرجتين من لون بشرتك، خاصة إذا بدك تضعفي وجهك. اللون الأبيض من جيفانشي. ضوي العين باللون الأبيض لأنه البنات الإسبانية بحبوا اللون الفضي والأبيض مع اللون الأحمر. هالبرودوي حلو كتير لأنه فيه جليتر. لون البنفسجي من جيفانشي. مثل ما شايفين هالمستحضر بيمد بالإصبع لأنه بيشبه الكريم. ركزي اللون على الجفن المتحرك وعلي شوي بس ما تقربي على الأبيض. زهر الملمع. هالباليت عندي إياها وكتير بحبها بس صراحة منا من الماركات العالمية. حطي اللون الزهر فوق البنفسجي وما تخافي أبدا من مزج الألوان. طريقة خليها تكون على شكل تطبيع حتى ما يهر اللون على خدودك. الأيلاينر الأسود من أتوليه مع الريشة الرفيعة. ريشة H&M أو غيرها كلهم بينفعوا لرسمة الأيلاينر، شرط تكون كتير رفيعة. بلش بخط رفيع من الوسط وبعدين من قدام، ما تمد كتير لبرا لأنه بدنا نحط الرموش الاصطناعية. وما تنسي الخط الرفيع من تحت. الماسكارا والقلم الأسود من لوريال. كحل عيونك بالأسود ومشط الرموش بالماسكارا قبل ما نحط الرموش الاصطناعية حتى يصيروا مرتبين ومشطين كتير منيح. الرموش من سوبيريور وتلزيق أندريا. لزق الرموش وما تكتر تلزيق كتير لأنه هالنوع كتير قوي وكتير منيح فمنك بحاجة أبدا أنك تكتره. القلم البني من لوريال ومشط H&M. مشطي الحواجب تتشيلي رواسي بالآي شادو وعلمي حواجبك. نصيحتي إليك إذا حواجبك عراض ما كتير تقوي اللون. ومشطي الحواجب مرة تانية تيصير اللوك كتير ناتورال. البلاش البينك من لوريال.
حطي البلاش الزهري على خدودك وجبينك كمان. حاولي تبتعدي عن الألوان ترابية لأنه اللون الزهر رح ينعكس على اللون الأحمر ويبين وجهك مورد. الحمرة من لوريال مع الكونتور الأحمر. الإسبانيات مشهورين باللون الأحمر، مشان هيك بدنا نقلدهم ونحط نفس اللون. كبري شفافك بالكونتور إذا كانوا صغار. الجلوس من أكيرا. صراحة أنا كتير بحب الجلوس لأنه بيكبر الشفاف، مع أنه شفاف كبار بس كل ما زادوا كل ما حبيتهم أكتر. حطيت منه بالوسط ومن فوق. وتيكمل السبانش لوك بدنا الورد الأحمر. بتمنى تكونوا حبيتوا الميك أب. حضروا كل جديدة على قناة دنيتي. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب للقناة، وإذا حبيتوا تسألوني أي سؤال فيكن تلاقوني على فيسبوك، إنستغرام أو تويتر. بشوفكن، باي.